تايوان بطبيعة الحال. وكانت تريد الخروج من المنطقة، خروج من المنطقة. إسرائيل نضعها في أيدي آمنة وهي متفوقة على الجميع، والحل هو التطبيع. والتطبيع كان ماشي ووصل إلى السعودية. لذلك من دلائل الحالة السنانية أن طوفان الأقصى جاء في هذه الضربة الأخيرة اللي هي الوصول التطبيع للسعودية، لأنه لو نجح التطبيع في السعودية سيجر كل الدول العربية والإسلامية، لن تبقى دولة لن تطبع. فإذا الأمريكان بالنسبة لهم مشكلة انتهت خلاص. فيه تنازل على قضية حل الدولتين من طرف العرب انفسهم، الناس كلهم داخلين في التطبيع. فإذا بالنسبة لأمريكا لا حاجة بأن تبقى في المنطقة. الوضع صار خطير جدا يعني. ويوجد عجز عند الحركة الإسلامية، عجز كامل في تغيير الأنظمة ولا الضغط عليها، والأنظمة كلها ماشية للتطبيع، والقضية الفلسطينية ستصفى. هنا تدخلت العناية الإلهية، دخل العناية الإلهية في طوفان الأقصى. لذلك أنا أسمي طوفان الأقصى حالة سنانية تتجاوز قدراتنا على الإدراك، حالة سنانية ربانية تتجاوز كل قدراتنا. والحالة السنانية لما تأتي، لماذا تأتي؟ الله سبحانه وتعالى لما تنقطع الأسباب تتدخل العناية نتاعه. لما تنقطع الأسباب على الأمة على المسلمين تتدخل العناية نتاعه. لما يفشو الظلم والفساد ويصبح مهيمن وسيطرة سيطرة كاملة، ويصبح المسلمون غير قادرين على التغيير، عاجزين على التغيير لأي سبب من الأسباب، غير عاجزين. فتتحرك الحالة السنانية لتعذيب أعداء الله وابتلاء أوليائه، ابتلاء المسلمين. تعذيب أعداء الله نراه بأعيننا. يعني احنا شوف لما نرى الآن انقلاب العالم ضد الرواية الإسرائيلية، هذه حالة سنانية، هذه حاجة تتجاوز الإدراك. يعني لما نرى نحن الآن موجة متصاعدة في الغرب من كل الأطياف، من النساء، من الرجال، من الشباب، من العلماء، من الجامعات، من الفنانين، من الرياضيين، يعني موجة كبيرة كاسحة ضد الرواية الإسرائيلية. يعني لما تتعرف بأن كان استطلاع عند الشباب من 18 إلى 35 سنة، مش يقولوا إسرائيل ظالمة، لا، يقول لك إسرائيل يجب أن تزول. والعبارة تاع from the river to the sea صارت الآن دارجة عند الغرب. يعني بربك هذه الحالة نحن كنا قادرين نصل إليها لولا طوفان الأقصى. لو أنفقنا ملايير الدولارات إحنا والفلسطين عبر سنوات لن نصل إلى هذه النتيجة. لو أنفقنا ملايير الدولارات في العلاقات العامة وفي الإعلام لا يمكن أن نصل إلى هذه النتيجة. طوفان الأقصى هو الذي حقق هذه النتيجة. هذا يسمى حبل الناس. لما الله سبحانه وتعالى يقول لك إلا بحبل من الله وحبل من الناس، وبعد يظهر لك بأنني أنزع حبل الناس، فترقب بأن حبل الله انتهى كذلك. فترقب بأن يعني قد آن أوان التحرير. خلاص واضح، حبل الناس نراه ينقطع بشكل متصاعد، ويبتلي أولياء الله. طيب مش فقط التعذيب عن طريق انقلاب الموازين في الرواية، كذلك في إذلال الجيش الإسرائيلي. هذا إذلال تاريخي ما عندوش سابقة. خلاص لما مثلا وزير الحرب الإسرائيلي يقول ما نتكبده ما نعانيه لم نره منذ 74 سنة. هذا التصريح لحد ذاته شيء كبير أن الجيش الإسرائيلي يمرغ أنفه في التراب، والجيوش تنهزم لما تفقد هيبتها. بالطبع الخسارة أولا استخباراتية في يوم 7 في حد ذاته، يعني لأن كانت الموساد عندها سمعة كبيرة جدا في كقوة استخباراتية. هذه راح تمرغ في الأرض. كذلك الجيش، هذه حالة يعني كانوا قادرين الفلسطينيين ولا العرب جميعا يوصلوا لها؟ يستحيل. هذه حالة سنانية. كذلك ثبات الفلسطينيين الذي أفشل كل مخططات الأمريكان والعرب والصهاينة. ثبات غزة هذه حالة أسطورية، حالة سنانية غير قابلة للإدراك. أنا قريت تاريخ الأمم كثيرا يعني وتاريخ الحروب، لم أقرأ ولم أسمع ولم أرى في يوم من الأيام الشعب يباد بهذه الطريقة ولا يهرب للحدود، ولا يقول أحد بأن المصريين لا يسمحون للفلسطينيين بتجاوز الحدود.
في رفح 2 مليون فلسطيني، يعني كاين واحد يقدر يشد 2 مليون لو أرادوا العبور؟ استحيل. لو أراد الفلسطينيون العبور إلى الجهة المصرية لا أحد يستطيع لكن ترى الناس يموتون جوعا ونرى الموت بالجوع بأعيننا ولكنهم يتمسكون بأرضهم. نرى الأطفال يقتلون، ترى الواحد يخرج يعني من تحت الأرض ويقول لك احنا ثابتين. هذه حالة أسطورية، هذه حالة سننية، هذه حالة غير مسبوقة، هذه تتجاوز حدود الإدراك. هذا عذاب للإسرائيليين. وأنا أقول لك أتعس واحد وأكثر الناس شقاء وحزنا في هذا الزمن هو نتنياهو. ونتنياهو لماذا حزين؟ مش فقط كما يقولون لأنه لا توقف الحرب يروح للسجن، لا، هو خسر مجده، هذا أكبر الألم. وكان حطرحه هو ملك إسرائيل، كان حطرحه أكبر زعيم في تاريخ إسرائيل، فإذا به يختم حياته السياسية بالخزي. ألم كبير جدا، يعني ما تحقق. شوف ما تحقق. كذلك بالإضافة إلى ذلك هو الصراعات الداخلية بينهم، ولكن في نفس الوقت هو ليبتلي أولياءه. هذه الحالة العالية السننية كان من الأمة الإسلامية من يرتفع إلى هذا المستوى، من يرتفع إلى مستوى طوفان الأقصى وينخرط فيه بما يستطيع، لأن الحالة السننية هي حالة غير مقدور على الوصول إلى مستوى. ولكن أنت أنوي، والذين جاهدوا فينا لنهدينهم. أنت أنوي تنخرط أن تكون مع هذه الحالة السننية. يكفيك أن الله سبحانه وتعالى يجعلك جزء منها، يكفيك. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، يكفيك أنك أنت تنوي وتدير الخطوات الأولى، ويكفيك أنك تكون في وترتقي. ولكن هناك من المسلمين وحتى من الحركة الإسلامية من يكره الله انبعاثهم، لا يختارهم الله، يثبطهم، لا يختارهم أن ينخرطوا في هذا الموضوع. ولذلك ستمر هذه المحنة، وبعد يعني في الحقيقة ستتغير كثير من الموازين. الله يعني لا يجب أن نعتقد بأن هذه التحولات الكبرى التي وقعت مع طوفان الأقصى هي وقعت لكي ينتصر الكيان الإسرائيلي أو لكي تتوقف الأمة. لا، هذه الحالة السننية هي لمعالجة كل المشاكل التي بدأنا نتحدث بها منذ اللحظة الأولى في البودكاست. هذا طوفان الأقصى هو لحل كل هذه المشاكل، وطوفان بأتم معنى الكلمة، ويجب أن نفهمه هكذا. بالطبع لما نتكلم عن طوفان الأقصى مش بالضرورة هو الحسم النهائي لتحرير فلسطين، ولكنه إدخال الأمة وإدخال العالم في واقع جديد نحو التحرير، ومش تحرير فلسطين فقط، تحرير البشرية من السيطرة والهيمنة الرأسمالية الظالمة. مش حنا نسمع الآن ونقرأ من العديد يعني من الناس في أوروبا يقول فلسطين حررتنا. ما كناش نفهم العالم هكذا، لم نكن نفهم بأن العالم محكوم بهذه الطريقة وبهذا الظلم. فإذا طوفان الأقصى يحرر العالم، مش يحرر فقط يعني في فلسطين ويحرر في الأمة العربية. في ذلك في الحق أنا في اعتقادي طوفان الأقصى هو استجاب لكل هذا المسار هذا الذي كتبت عنه في الاستنهاض الحضاري وتحدي العبور وغيره. نحن في مسار الاستنهاض الحضاري، وقعنا احتباس، وقعنا صد كبير جدا من طرف القوى الخارجية القوى الداخلية. احنا عجزنا على تطوير أفكارنا على أن نكون في مستوى التحول. جاء طوفان الأقصى اللي قلنا غيروا أنفسكم. أنا متكفل بأشياء كثيرة لا تقدرون عليها، أنا أتكفل بأشياء لا تخطر على بالكم، أنتم غيروا أنفسكم فقط. إذا كان أصحاب هذه الفكرة، أصحاب فكرة النهضة والاستنهاض الحضاري، إذا غيروا من أنفسهم وانخرطوا في الحالة السننية الجديدة بطرائق جديدة، هذا الطوفان سيخدمهم. وهناك من سيخدمه الطوفان، وهناك من لا